السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خاوتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. والفيديو تاع اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. هذه هي التحليه السهله والسريعه البسيطه، المقادير متوفره. تحليه كما قلت لكم نحضروها في رمشة عين، خاصه في شهر رمضان المبارك. نحوسوا يعني نوجدوا حاجه سهله بسيطه وبنينه في نفس الوقت. اكيد اللي راح يجرب هذه الوصفه راح يعاود لها مرارا وتكرارا. هذه هي. شوفوا معايا المقادير وطريقة التحضير. هذا هما المقادير حبيبتي اللي راح نستعملهم في هذه التحليه تاع اليوم. نحتاج قطع البسكوي هذو اللي يتباعوا، يعني كانوا يتباعوا 1000 فراك، يعني باكي يتباع ب 10 ميل، وحاليا زادوا له ما نعرف اذا 12 ميل ولا 11 ميل للباكي الكبير. لا علينا، انا نحتاج في هذه التحليه نحتاج غير 6 حبات مع كميه قليله تاع الحليب. هذا هما ليفيري اللي راح ندير لكم فيه التحليات. للاسف ما جاوش، يعني جاو الحبات صغار، ولكن راح نفتوهم مع بعض ونعمروا ليفيرين تاعنا ونشربوهم ونكملوا الوصفه مع بعض. هنا يا حبيباتي حبيت نقول لكم انه هذه التحليه حتى واذا حبيتي ديريها وما عندكش هذا البسكوي، عندك اي قاطو متوفر في الدار تقدري تخدميها حبيبتي وتخرج لك تحليه ما شاء الله، والذوق تاعها يكون ذوق خيالي هكا حبيباتي. وبالنسبه للطبقه الاولى اني شربتها بالحليب، يعني انا ما نعرف عليه كل من نشرب هكا زعما جينواز ولا هذو الطبقات تاع التحليات كي نشربهم بالحليب يجوني ابن كي نشربهم بقهوه سريعه الذوبان ولا القهوه تاع البراس. كل واحد يعني والذوق تاعو، وانا ننصحكم انه اللي ما جربتش هكا زعما تشرب تحليه تاعها بالحليب تجربها من المستحسن. نروحوا للطبقه الثانيه حبيباتي. الطبقه الثانيه نحتاجوا فيها 2 علب فلون كراميل، ونحتاجوا كاس كريم شانتيي وقطرات من الحليب. هكا حبيباتي نجيبوا كامل المقادير نخلطوهم مع بعض ونطلعوا لا كريم شانتيي نطلعوها. انا ما نطلعهاش هنايا ثقيله، هنا في هذه التحليه بالضبط نحتاجها مش ثقيله ومش خفيفه بزاف، تكون متوسطه القوام. لانه علاه من بعد راح كي نعمر كامل ليفيرين تاوعي راح نحطهم في الثلاجه يبردوا شويه. انا في هذا الفيديو ولا في هذا الفيديو اكيد ما بطاش بزاف، الماكسيموم 3 دقائق في الكونجيلاتور وخرجتها، لانه عبد الله كان هبلني تحليه ماما تحليه صافي زربت به. قلت لكم 3 دقائق برك وخرجته ودرت له التزيين هكا حبيباتي. هذه هي الكريمه تاعنا فيها كاس شانتيي، فيها 2 بايط تاع علب فلو كراميل، وفيها كمية قليلة من الحليب. نضربهم مليح حوالي 5 دقائق 6 دقائق، وتشوفوا القوام هذاك اللي ماهوش ثقيل بزاف وماهوش خفيف بزاف. كملوا معايا الفيديو وتشوفوا النتيجة. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي. خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب. بشراك مغفرة بغير حساب. هنا يا حبيباتي هذه هي الوصفة اللي حضرناها مع بعض. وبالنسبة للتزيين أنا درت لها لاصوص كراميل، هذيك توبين كراميل اللي موالفة، يعني الراعي الرسمي لأم عبد الله في التحليات تاعها توبين كراميل. ودرت حبيبات هكا تاع التزيين. والتزيين حبيباتي اختياري، كل وحده واش عندها في دارها، كل وحده والطريقه تاعها في التزيين، كل وحده كيفاش تحب تفرح الاولاد تاعها ولا افراد العائله تاعها. هذه هي حبيباتي. ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم، واذا اعجبتكم اكيد ما تنسونيش من البصمه والتعليق شباب، راني نستنى في التعليق تاعكم. واللي اول مره يدخل القناه نقولوا اهلا وسهلا، حللت اهلا وتسهلا، البيت بيتك. وما تنساناش فقط من تفعيل الرنه ليصلك كل جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله جميعا. السلام عليكم.